السلام عليكم اخواني، كيف الحال؟ طيبين ان شاء الله. طبعا اخواني، حنا اليوم عندنا موضوع اللي هو شو اسمه لمبة اللي هو الاي بي اس. ممتاز. طبعا عندنا البطارية شغالة، طبعا شغل السيارة ممتاز. الان عندنا اللي هو لمبة الاي بي اس. موضوعنا اليوم اللي هو كيف طبعا لمبة الماكينة هذه ما فحصتها، بس انا يهمني اللي هو الاي بي اس لانه مهم جدا. اذا اشتغلت اللمبة بالطريقة هذه معناته في عطل في الاشياء الاساسية في نظام الاي بي اس. طبعا الفكرة يلي هو شو اسمه، اللهم صل على محمد، انه خلنا نفتح الجهاز. الفكرة انه ما يقدر يعتمد على يلي هو شو اسمه على النظام بشكل كامل. يعني في اشياء من مقومات النظام او اساسيات النظام لا تعمل بشكل صحيح، او انها عطلانة او فيها خلل. فالان بنكتشف حنا المشكلة ونحاول نصلحها. طبعا انا عارف المشكلة، بس نبي نبدأ معكم يعني خطوة خطوة، لان حنا ما حنا عارفين وش الاشكالية. طيب الآن ندخل اللي هو على البرنامج حقنا اللي هو ياكزون. بعدين نروح للهوندا، ندخل عليها. ستاشر بن، أغلب السيارات 16 بن. طبعا الحين يحاول يتصل مع السيارة ويتعرف على السيارة. أعطاني معلومات السيارة. في بعض الناس سألني عن نقطة الفي بي ان، يقول ليش مثلا الجهاز هذا ما يطلع الفي بي ان. طبعا يا شباب، أغلب السيارات اللي جت للشرق الأوسط بشكل كامل، يعني عندكم التويوتا من واقع تجربة، النيسان، الهوندا، يعني موديلات تقريبا من التسعينات، 2002 2003 2006 2007، يعني تقريبا 80% ما كانوا يهتمون في كتابة الفي بي ان. لو تلاحظون اي تجيبون اي سيارة في الموديلات هذه مواصفات امريكية تلقى يقرا الفي بي ان. السبب هي بيانات تدرج شو اسمه للكمبيوتر، تكون معطاة للكمبيوتر. فما كانوا مثل ما تقول يعني، ما ادري هي ثقافة او انه ما ادري، ما كانوا يعني مثل ما تقولون انه يعني لان وقتها ما كانت التقنيات عندنا بشكل عالي كاستخدام كمبيوترات او الصيانة وهذا، فما كانوا يهتمون. برضو في امور ثانية كجمرك او كامور زي كذا ممكن يعني احيانا في بعض الدول ممنوع ان تدخل السيارات اللي فيها مثلا انظمة ناقصة وهذا، فيضطرون يدخلون ويتاكدون احيانا في الانظمة اللي هو الكمبيوتر عشان يقرون بيانات السيارة، فيكون رقم الهيكل عشان يكون مطابق ايضا انه ما يكون يعني السيارة عدل عليها شيء او مثل كمواصفات او حاجة زي كذا. برضه يعني مواصفات يعني مثل هيئة المواصفات اللي عندنا تطلب اصلا من نفس الصانع انه يوفر لهم الشغلة دي. طبعا ندخل على له سيستم سيلكشن. بعدين نروح اللي يهمنا اللي هو الاي بي اس، ندخل على الاي بي اس. طبعا هنا يقول لك اللي هو اللي كوايت. طيب يقول لك ابوف. طبعا هذا انك لو تبي تختبر السيارة ان تكون سرعتك يعني تقريبا 50، عشان الاختبارات نشوف الحساسات يقصد، بس احنا ما راح ناخذ، احنا راح نقرا اعطال ريد كود. طبعا هذا هو يقول لك الفولتج بطارية، انه مسجل البطارية فيها مشكلة. طبعا السيارة موديل 2004 او 2005، الشكل هذا من 2003 اللي هو الشكل هذا تعرفونه من الطفلون، من 2003 لين 2007. طيب الكود هذا ما يهمنا. طبعا هو هنا الفولتية يعتمد عليها اللي هو الاي بي اس. ليش جاء في الاي بي اس هنا؟ لان الاي بي اس هو اللي شغله هو كهرباء اصلا. اذا في ضعف البطارية يعني ما يشتغل بشكل كويس، واحيانا اذا صار في شورت او في التماس يكون في تهريب للكهرباء، او يكون مثل ما تقول تهريب الكهرباء مع مسكة الاي بي اس، لان الكهرباء اللي رايحة للاي بي اس في قراءات داتا وفي كهرباء. قراءات الداتا اللي تكون راكبة في الحساس، في يعني خط يرجع قراءة، في خط وثاني اللي هو وصل الكهرباء للحساس. طبعا احنا يقول لك هنا فرونت اللي هو رايت فرونت ويل سبيد سنسر اوبن اور شورت، انه مقطوع او انه مفصول. طبعا انا فاكه اصلا. ممتاز. وبشرحها لكم لاني انا ودي اشرح الطريقة
اللي اشوفها انسب شيء، لاني كنت صلحتها قبل وانقطع يعني من قبل. فعندنا اللي هو هذا هو السلك مثل ما انتم شايفين، هذا هو. طبعا مع حركة الكفر يلف كذا، المقص مع ارتفاع ونزول. السلك هذا تقريبا شبه قصير. الفكرة ان احنا راح نطول السلك ونخليه حر زي كذا يعني، ونحاول نربطه بمكانه طبعا يجي راكب هنا بالطريقة هذه، ويجي راكب هنا. طبعا ممكن اللحمة حنا في الطريقة هذه نحط له لحام ويضبط معنا ان شاء الله. هنا بس لازم يكون في مجال تحطون في عين الاعتبار ان الكفر راح يرتفع والمقص راح يرتفع فوق. حلو. فحنا راح نطول السلك حاجة بسيطة، ممتاز، عشان نحسب حساب انه راح يرتفع المقص هذا لأعلى شيء عشان ما ينقطع السلك. طبعا راح اقصها الحين ونضبط الاسنان. طبعا لو يحطوا في عين الاعتبار الالوان، كل لون مع لون. هذا احمر، نشوف الاحمر وين هنا نربطه معه، في احمر واسود. طبعا هذا التيب السابق، انا ما ابي اسحبه، خلوني افكه وارجع لكم. اخواني انا قلت لكم قبل شوي الالوان اللي هو اصفر واسود، لا طلع الالوان اللي هو ابيض واحمر. طبعا الاحمر اللي هو الموجب، والسالب اللي هو هذا. برضو ايضا قراءات حيه يعتبر فيها، هي تعطي قراءات حيه وتعطي كهرباء للحساس. ممتاز. الان حنا لازم اذا ربطتنا في الطريقه هذه، ممتاز. طبعا هو كان اطول من كذا بحاجه بسيطه يعني، يكون مسافته كذا كانت طبيعي، بس هو كان يعني سبق وقص وربط يعني مثل ما تقول يعني قصر شوي. الان انا بطول في السلك حاجه بسيطه كذا عشان اقدر ارفعه هنا ويكون ثابت، ويكون في سلاسه اذا ارتفع عندنا اللي هو المقص على المقص العلوي على فوق. ممتاز. طبعا انا جبت اسلاك. طبعا اذا توصل لاسلاك جيب اسلاك اذا عندك اسلاك ضفيره، ولا يكون سلك نفس السماكه هذه الاسلاك حق الضفيره. طبعا راح اقص هذا واسوي له جوينت، والثاني برضه راح اقص اسوي له جوينت. وراح تشوفون الطريقه كيف اللحمه وكيف يكون ربطه كويس عشان ما ينفك ويكون يعني ما ياثر عليه شيء يعني مستقبلا باذن الله. طبعا اخواني نجي نلف اللي هو السلك بالطريقه هذه اللي هو كذا بشكل طولي. نفس الطريقه هذه، ونجيب اللي هو الكاويه ونشبع اللي هو السلك بالطريقه هذه. طبعا انا عندي شوفوا هذه تعبانه تشوفونها، هذه في اللحام يعني احيانا تمسك اذا صار عليها يعني مثل ما تقول لحام سابق تتنظف، بس ما الريشه ما جبتها معي لاني ما احتاجها كثير، لاني انا ما راح الحم شيء دقيق. انا بعلمكم شلون. لو هذا كان واللحام برضو له دور يعني. الحين شوفوا احنا نحاول نشبعه في النحاس اللي موجود هنا. ممتاز. في الطريقة هذه على جميع الأطراف زي كذا. نروح الجهة اللي الخلفية. طبعا الآن اخواني شوفوا احنا شديناهن بالطريقة هذه، هذا اللحام بالطريقة هذه. طيب الآن لو ركبناه احنا كذا على سبيل المثال يكون السلك طويل. حلو. انا بس بقصره حاجة بسيطة كذا، برضو نسوي نفس الطريقة حقت اللحام في الجزئية هذه، ويكون في الطريقة هذه يعني يكون في مسافة. راح نرجع لكم. طبعا معليش، طبعا هذا ترى سبب حتى فك انا ما اركب في المكان المخصص له اللي يخليه على استقامة اذا ارتفع المقص زي في الحركة زي كذا. الان بنركبه لكم وارجع لكم ان شاء الله تشوفوا الطريقة كيف صلحناها. طبعا اخواني ربطناه مثل ما انتم شايفين. اهم شيء هذه الركبة نقفل عليه. طبعا لون التيب هذا ما حصلنا اللون التيب ذا. عندنا الان خلينا مسافة من هنا وخلينا مسافة هنا. طبعا هذا راح يتحرك لو يعني مثل ما تقولون قل او نقص يعني بيتحرك بالطريقة هذه
كذا مناسب جدا. لو لفيت يمين ويسار ما في اشكاليه. ممتاز. طيب الان نبي نشوف اللمبه راح تطفي تلقائيا. بسم الله. طبعا مثل ما شايفين هذه طفت اللمبه. الان نبي ندخل اللي هو على نفس الجهاز. نسوي اللي هو رجوع، نقرأ الكود راح نحصله اللي هو طبعا هو ما حدث الآن. نسوي كلير، سويتش اوف، سويتش اون، كومبليت، ريد. خلاص الحين ما فيه لا كود ولا حاجة. طبعا هذا الكود، طبعا هذا الصوت صوت القزوز. بحاول ان شاء الله باذن الله ان الله سهلها يعني ننزل حلقة كاملة يعني كيف فكها وتضبيطها ان شاء الله. يعني انا من النوع والله اللي يحب السيارة اللي زي كذا يعني. وهذا شرحنا لليوم، عسى الله يوفقنا ويوفقكم لما يحب ويرضى.